السلام عليكم ورحمة الله. نكملو السلسلة تاعنا تاع الامتحانات، نروحو test numéro 14، test numéro 14. كيما دايما نقول، ما يخلعونا ما والو، يبقاو يتعاودو من page 1 ل page 20. قضية برك الواحد يتسرح في الهضرة، يعاودهم بزاف باش يولي خفيف فيهم في الهضرة، تولي تقراهم rapide. صح، حذاري، عدة منعرجات على اليسار، مركز إسعاف، نهاية منع التجاوز ولا نهاية منع ال doublage، حذاري rond-point، ممنوع الوقوف والتوقف. شرحتها مليح في الدرس تاع سلسلة دروس قانون المرور. normalement قد إشارة المنع ولا شرحنا مليح وشرحنا الفرق بين الوقوف والوقوف والتوقف. اللي حاب يعاود يولي les vidéos الاولى. نهاية منع السرعة 30، balise على 150 متر، مستشفى hôpital، حذاري عدة منعرجات على اليمين. تنجم تقولو حذاري double virage، بصح حنا نقولو عدة، مش double، معناتها كاين زوج، عدة معناتها ما على بالناش شحال كاين. المهم الاول اللي يبدا على اليمين، هذا على اليسار وهذا على اليمين. نتخيل روحي نمشي هنا، راني نمشي هكذا، ومن بعد نشوف واش من جهة راح ندور. هنا راح ندور على اليمين. ممهل، طريق مضمون. كنا شرحنا في الدروس اللي فاتت تاع نظام الأولوية الفرق بين الطريق المضمون والطريق الكبير. sens interdit ولا اتجاه ممنوع، ممنوع نفوت السرعة 30، السرعة اللازمة 30، حذاري ممر راجلين، stop على 150 متر. هنا balise على 150 متر أو داير غير 150، معناتها على 150 متر راح نلقى هذا المثلث، وهنا على 150 متر راح نلقى stop، معناتها stop على 150 متر. نجو l'intersection، rond-point. شوفو ال rond-point برك شحال من خطرة تعاود. حذاري rond-point والحق اللي فيها، حذاري rond-point والحق اللي فيها. دايما قلنا نبداو بالبلاكا ومن بعد نطبق واش هدرت في البلاكا. حذاري rond-point والحق اللي فيها، يفوت الطوموبيل الحمراء وهذا يتحقق ويفوت. حذاري تقاطع طريقين والحق المولي من الفارغة، يفوت هذا ومن بعد يفوت هذا ومن بعد يفوت هذا. ماشي ديرو تاع يفوت هذا ما تحش راح يدور، حنا قلنا اليمنى فارغة برك، هذا ما كان هو راح قبالة، وكنت شرحتها من قبل في الدروس اللي فاتوا. عندنا هذه نهاية الطريق المضمون على 400 متر، ومن بعد كاع واش راح نلقاو؟ نلقاو balise. ال balise وين نصيبوه؟ balise نصيبوه في طريق صغيرة والحق في طريق كبيرة، معناتها هذا هو اللي في طريق كبيرة، معناتها يفوت هذاك وحنا نتحقو ونفوتو. بزاف اللي يغلط فيها ويقول لك هذا يفوت، بصح تأكيد هذا يفوت، ياك ال balise راه مقابلك، لو كان ولا هذا لو كان حنا ما نشوفوهش هكذا. نهاية طريق المضمون على 400 متر، balise في طريق صغيرة والحق من طريق كبيرة، هذا يفوت وحنا نتحقو ونفوتو. صح. تقاطع طريقين بالضوء الأصفر الغماز، مادام هذا عنده صفر اللي مقابلو منا عنده الأصفر، مادام هذا عنده صفر اللي مقابلو منا عنده الأصفر، معناتها في أربعة عندهم نفس اللون. تقاطع طريقين بالضوء الأصفر الغماز والحق المولي من الفرق، يفوت هذا ومن بعد يفوت هذا. stop في طريق صغيرة حق طريق كبيرة. الصاير قبل الداير، معناتها يفوت هذا اللي راح قباله باش هذا يدور، parce que داير إشارة لازم تدقيق، وهذا يتحقق ويفوت. دايما مول stop وال balise يبقاو هما توالا. صح. تجاوز هنا كي يتبان مليح، هنا كاين من جهته كاين خط متقطع. وكاين خط مستمر. وشنو هذا؟ كي doubler الخط الاول اللي راح يقيسو في هادو الزوج هو خط متقطع. مادام راح يقيس الخط المتقطع هو الاول، معناتها مسموح له doublage. وفي الكتاب تاع l'ingénieur تبان لكم plus clair. المهم اللي يحفز فوق الخط المتقطع هو الاول مسموح له ال doublage. تجاوز، نغزر directement في المرايا، كاين واحد راح يدوبليني، ممنوع ال doublage. اذا قال لك علاه، كاين واحد fait engagé راح يدوبليني. طريق مضمونة والحق اللي فيها، هذا يفوت وهذا الزوج يتحقوا ويفوتوا tout simplement. هذا دوكا باش نروحو للدرس numéro 15. هيا صحيتو.